البنات، انا هذا هو، شوية دخلت للدار، ما كنتش هنايا. دوكا المغرب اذنت، صليت وراني في الكوزينة ندير العشاء. ما راه طيب عليا لا عشاء لا والو. تعرفوا الارض راها تدور بيا، راني معمر، راني غادي نطرطق. واحد les nerfs راهم فيا يا البنات، ما تامنوش ريسانكم. والامهات اللي عندهم ولادهم غادي يحسوا بيا. شوفوا، عطيوني رايكم. ولدي اياد واحد الشيباني راه متالبو، هادو زوج خطرات وهو يضربوا. تخيلوا، ضربوا الخطرة الاولى هذه شحال، وردوا بالبيسكليت وضربوا، جا يبكي وجا محرود منا. مالك؟ ضربني فلان. علاش؟ فتلو من الدرب تاعو. تما غميتها، قلت له صح، رديت العف اياد وقلت له معليش وما تزيدش تفوت له من الدرب تاعو وخطينا من المشاكل واسكت. صاي، ما درت ودن سمعت ودن ما سمعتش وكل شيء رديته في اياد. اليوم تاني راني ضيفه، حتى جيت للدار، جوارين كاع شافوه، قالوا لي الضرب اللي كلاه اياد من عند هاد الشيباني ما تامنيش راسك. شايمه قالت لي يا ماما يانا نسلك وهو يجبد فيه، قابضو من يدو دايرها له موراه، دوكا يدو منا راها زرقاء، داير موراه يقولوا نحشيك في la main ونديك للدار. يقولوا لي هذا بعقله؟ هذا الانسان بعقله؟ كون جيتو في بلاصتي شديرو؟ كنت باغية نمشي له بهذوك الجنون ولينا، كنت باغية نمشي له، راجلي ما خلانيش، الله غالب، جاتني فوق الجهد. قال لي انا نمشي له، عطاها علاش يدور. بصح انا ما بردتش، ما نكذبش عليكم. ما عندكش الحق تضرب لي اياد. علاش ضربو؟ راه يفوت لي تاني من الدرب وراه يضرب لي الولد، ولدو. شوفوا، تخيلوا، ولدو كان صاحب ولدي intime، هو اللي فرقهم. غير تنوض بيناتهم شوية مناوشات، راكو عارفين البز يدابز ويولي. ولدك شديتو عندك، وولدي commencé تغرد فيه. وكان جيت راجل ومأصل، انت تجمعهم وتصالحهم، ماشي ولدك تقبضوا عندك وولد الناس تغردوا. تعرفوا، ما نكذبش عليكم، راه راسي يدور. راني نطبخ. وكان خلاني راجلي نجي عندك، اقسم بالله الا نبهدلك، نبهدلك على قبرك. الله غالب. بصح هاد الخطرة راني سمعت الراجل وما جيتش لعندك. الخطرة اخرى ما نسمح حتى لواحد. الا سميوك شيباني خرب خطره اخرى في اياد، هي وتعرف ولا واش دير فيك. انا يا البنات ما ندير لعب حتى مع واحد، ودائما كي ولدي هكا يدابز مع الولاد برا ولا، دائما نرد فيه العيب، نقول له تستاهل وانت وانت وانت، دائما هكا هكا باش ما نحلوش العين. بصح الولاد يدابزو يوليو، بصح باش تجي انت على كبرك تضرب لي ولدي، راك مريض في راسك. علاه نتايا عندك الولاد وانا عندي القطوط؟ تقي مولاك، راك شيباني وراك كبير. Normalement انت اللي خصك التربية، ماشي الصغار اللي خصهم التربية. على بالي كاين الرادارات راهم يسمعوني، ماذا بيا تروحوا توصلوا له الفيديو. عارفه عندي بزاف رادارات راهم يسمعوني. بصح هذه اخر انذار، انا راني نعوض بنت بنتك وراني نحذرك. الا سميوك راجل زيد خرب فيه، نوصل معاك بعيد، نوريك تحشيه في la main وتديه للدار، راهي سايب. سمحوا لي خواتاتي، والله les nerfs هما اللي راهم يهضروا ماشي انايا. ما قديتش دوكا، كيما قديت باش نروح لعندو راني نفش غمتي هنايا. غير سمحوا لي وسمعوني، الله غالب. على بالي اي ام ما تقدرش تسيطر على روحها كي تشوف ولدها ينضرب هذاك الضرب. انا من قالوا لي ولدك دا واحد الضرب، قالوا لي انتيا مو ما تضربيش هكا. يجي هذا اللي ما عندوش اصل، ما فيش ريحه الرجال، يضربوا. Jamais طلعت اليوتيوب هكا وعايرت ولا سبيت، بصح دركا صاي، كيما قال لك للصبر حدود. ايوا ولا سمعت الفيديو وجيت لعندي للدار، ما تلوم غير راسك، ما تلوم غير راسك الشيباني. زعما منك نتعلمو كبير الله الله، منك نتعلمو الساعة. ساعة ولات العكس. الا الدرب مكتوب على سميتك حط بلاكه، الا ورثتو على جدودك حط بلاكه. عيبك وعارك الا زدنا فتنا تما. وولدي يفوت اليوم وغدا وما تسالوش، تهضر معاه لا تلوم راسك. نوريك الزنقة، قالك ما يفوتش منها. علاه الزنقة ولدتها مرتك؟ الا ولدتها امك ولا مرتك، ايوا قلنا ما تفوتش من الدرب. ضربتو الخطرة الاولى سكتنا، ما تحسبش هادو ما عندوش حباب وما عندوش والديه. غلط وغلط بزاف. خواتاتي مليحة مليحة مليحه. شوفوا قلبي والله يا البنات اللي في قلبي على لساني، ما نادي ما نظلم، بصح اللي توشي لي ولادي نولي ما نضويش. نولي ما نضويش. وعلى بالي اي ام ما تبغيش على ولادها، وما كاش اللي تجي عندي وتقول لي لا قبضي ولدك يا كاع الولاد يدابزوا برا، كاع الولاد يدابزوا برا، يدابزوا بصح يوليو normalement. كان من يشوف ولدو ولد ولدو عاد يدابز معاه، كان يجي يرانجيهم يقول لهم اولادي نتوما صغار وما تدابزوش، ويعطيهم نصائح علاش راكم تدابزوا وحرام وماشي مليح. ماشي انت ولدك شدو وولدي ضربو، علاه؟ بصح نطلب لك غير حاجة، نطلب لك السم في المصاري اللي قطتهم لك، تولي تاكل من ماشي من فمك. ان شاء الله دعوتي تكون مستجابة، لخاطر ظلمت ولدي وحقرته مسكين بكى. كنت تشوفوا يديه يا البنات راها زرقاء، راك تلبس لي الولد ونولي نجري عليه، نولي ها قرطو وهو ما فيهش كاع العمر، نولي انايا نطلع ونهود الشيب والعيب. لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم خواتاتي راني قشرت هذوك البطاطات دوك نقليهم لهم، وسمحوا لي بالك راني شوية رفعت صوتي، بصح ماشي عليكم، عليه، لخاطر قلت لكم راني عارفه بلي عندي رادارات ويوصلوا له الفيديو، عندي بزاف صحاب الخبارات هنايا يتبعوني. راني حشمت وما قلتش سميتك، مرة اخرى نحط نيشان الاسم تاعك. ها تاكل الشامية؟ صح استنى هذا نقص. نوريك معاه من طحتي. الا انت موالف تضرب ولاد الناس ويسكتوا على ولادهم، انا ما نسكتش. تعرفوا تبلعت الشهية، تبلعت لي الشهية ماما، والله الا تبلعت لي الشهية. كول ها نزيد لك. اها خص ما تاكليش. تعرفوا يديا راهم يرعشوا. ها الله غالب، تنرفيت هذا النهار والله الا تنرفيت، الجوارين كاع شهدوا، كاع قالوا لي يا سلاف ولدك مسكين ضد اللي عمر ما كره في حياته. علاش؟ ماشي حرام عليك؟ يقول لي ماشي حرام، تضرب طفل صغير براءه. المهم خواتاتي نقول لكم بالسلامة عليكم وسمحوا لي، الله غالب جاتني فوق الجهد.